بما لا شك فيه أن الموسم الرمضاني 2023 سيكون حافلا بالكثير من الأعمال الدرامية على مستوى العالم العربي، وتحديدا الدراما العراقية. السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم متابعين الكرام بفيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون عن مسلسل خان الذهب. مبدئيا هذا الاسم، وهذا الاسم طبعا قابل للتغيير، وكما في المواسم السابقة حيث انتهت شركة MBC العراق من وضع اللمسات الأخيرة على عمل درامي عراقي جديد سيكون بعنوان خان الذهب. هذا الاسم في البداية سيكون مبدئيا، الاسم قابل للتغيير. سيدخل هذا المسلسل الموسم الرمضاني المقبل لعام 2023 بقوة نظر إلى ضخامة إنتاجه ومعالجته. قصته راح تكون مثيرة للاهتمام، تحاكي المجتمعين العراقي والعربي. العمل الذي ينضم نخبة من ألمع نجوم الدراما العراقية بالإضافة إلى بعض الوجوه الشابة الجديدة. المسلسل سيكون من كتابة محمد حنش وإخراج المخرج بهاء خداج، بما حمل توقيع المنتج المنفذ أوس الشرقي. ويأتي هذا العمل تتويجا لسلسلة أعمال سابقة. تفاصيل هذا العمل حتى هذه اللحظة ما نعرف أي تفاصيل تخص هذا المسلسل، بس إن شاء الله بالأيام القادمة راح نوافيكم بأهم التفاصيل اللي تخص هذا المسلسل. بطولة هذا العمل كل من غسان إسماعيل وطه علوان وبتول عزيز ورويدة شاهين وسيف الشريف وأميرة جواد وسار البحراني وأحمد الخفاجي وغيرهم. العمل سيكون إن شاء الله جيد وراح يكون حاضر بقوة في هذا الموسم. يعرض إن شاء الله على قناة MBC العراق، وإحنا راح نوفيكم بأهم التفاصيل الحصرية اللي راح تخص هذا المسلسل. وبس هذا كان فيديو اليوم. لو عجبك الفيديو أتمنى من حضرتك تدعمنا باللايك والاشتراك بالقناة وتفعلون زر التنبيهات حتى يصلكم كل شيء جديد على القناة. أشوفكم إن شاء الله فيديو جديد آخر على القناة، والسلام عليكم.